مساء الخير عليكم ومرحبا بكم بفيديو جديد على قناتي وقناتكم سرا بيوتي. ان شاء الله يا ربي يلقاكم على خير وبخير وفي احسن الاحوال دائما. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم كرات الطاقه. هاد الكرات هذه كتصلح لزياده الوزن وكذلك كتزيد حتى في حجم الكتله العضليه، يعني اي منطقه عندكم نتوما بغيتو تزيدوا في الحجم ديالها سواء رجال او نساء، فهاد الكريات هادو ديال الطاقه كيصلحوا لكم لانهم غنيين جدا بالبروتين. ودائما كنقول لكم البروتين هو وحده اساسيه لزياده في حجم الكتله العضليه. وايضا هاد الكرات هادو مليئين بالسعرات الحراريه، وانا كنقول لكم دائما ركزوا في زياده الوزن على العدد ديال السعرات الحراريه اللي كتدخلوا الجسم ديالكم. دونك بلا ما نطول عليكم ندخلوا مباشره باش تكتشفوا شنو هما المكونات، طريقه التحضير وكذلك طريقه استعمال كرات الطاقه ديال اليوم. اذا الحبيب ديالي غادي نبداو الفيديو ديالنا على بركه الله. وقبل ما نشرعوا في اكتشاف مكونات ديال وصفه اليوم اولا ديال كرات الطاقه اللي غادي نشارك معكم اليوم، بغيت نقول لكم بانه هاد الكريات هادو كيصلحوا العائله كلها، يعني ممكن ياخذوهم عيالات رجال وحتى الوليدات الصغار، غادي يكونوا مفيدين جدا لهم لانهم كيساعدوا، يعني بغض النظر على الدور الرئيسي والاساسي ديالهم انهم كيزيدوا في الوزن اولا كيزيدوا في حجم الكتله العضليه، فهما غادي يمدوهم بالطاقه اللي غادي يحتاجوها طيله النهار ديالهم، وغادي يعطيهم واحد النشاط وحيويه لا مثيل له. بالنسبه للمكونات، اول مكون غادي يكون معنا اللي هو الكوفيو اولا الكوفيا على حسب كل واحد اشنو كيقول لها. سبق لي شاركت معكم هذا المنتج هذا الصحراوي اللي زوين بزاف وكيساعد على زياده الوزن وكيعطي الجسم ديالنا الطاقه والحيويه وكل ما كيحتاجه باش يبقى واقف وشاد طيله النهار. عنصر زوين بزاف ومهم بزاف للناس اللي باغيين يزيدوا في الوزن. جربوه ودخلوا في النظام الغذائي ديالكم وردوا عليا اخبار. وعلى فكرة الكوفيو راها موجودة فين ما مشيتو تلقاوها، سواء عند العطارة سواء عند المحلات التجارية سواء الأسواق التجارية الكبرى، فين ما مشيتو راه ولات موجودة في أي بلاصة. غادي نحتاجو ايضا الجوز الهند المبشور اولا الكوك اللي غادي نحمروه قبل في مقيله، ولكن ردوا البال الكوك راه دغيا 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 كيتلهب، فيكفي على انكم تدوه تجيبوه في مقيله راه دغيا كيتحمر، ولكن خص ولا بدا نحمروه باش نحصلوا على ديك الدهون اللي كتكون فيه، وفي نفس الوقت ما نستعملوش خضر باش ما يضرناش. ثالث مكون غادي يكون معنا اللي هو اللوز. غادي نحتاجو ايضا الزبيب اولا العنب المجفف، وهنا كيبقى لكم الاختيار سواء خديتو الاسود اولا الاصفر، ما كاين حتى شي مشكل. واخر مكون غادي يكون معنا في وصفه اليوم اللي هو زبده الفول السوداني. سبق لي شاركت معكم طريقه التحضير ديالها في البيت، الا بغيتوها غادي نخلي لكم رابط الفيديو في صندوق الوصف، وبامكانكم ايضا تشروها جاهزه، دونك كيبقى لكم اختيار. زبده الفول السوداني مهمه جدا، كيف قلت لكم راه كتحتوي على اجود انواع البروتين، والبروتين كيف قلت لكم في المقدمه ديال الفيديو كيبقى من العناصر الاساسيه باش نبنيو الكتله العضليه. ودائما انا كنركز لكم على في زياده الوزن ركزوا على الكتله العضليه ماشي الكتله الدهنيه. صافي، هادو هما المكونات اللي غادي يكونوا معنا في وصفه اليوم اولا في كرات الطاقه اللي غادي نحضروا اليوم. اول حاجه غادي نحتاجوا الكاس ديال الطحان الكهربائي، الكاس اللي كنطحنوا فيه الحبوب ولا الاعشاب. غادي نوضعوا فيه داك اللوز مع الزبيب بجوجهم مع بعضياتهم، علاش؟ باش يطحنوا في نفس الوقت كيعطونا ديك التعليكه هي اللي غتخلينا اننا ما نحتاجوش نزيدوا واحد الكميه كبيره من زبده الفول السوداني باش يتجمع لنا الخليط. ديك التعليكه ديال الزبيب مع اللوز غادي تجمع لنا الخليط بسهوله، بالاضافه بطبيعه الحال زبده الفول السوداني. دونك غادي نطحنوهم هما الاولين ورجع نتلاقى معكم باش نكملوا الوصفه. من بعد ما طحنت اللوز والزبيب كنحصلوا عليهم بهذا الشكل هذا، ماشي بالضروره انكم تطحنوهم مزيان، لا خلوهم بهذا الشكل هذا باش يكونوا دوك الحبيبات ديال اللوز مازالين كاينين، يعني فاش كتاكلوا كتحسوا بداك القرمشه وبداك الطعم ديال اللوز هكا، يعني يكون هكا احسن من على انه يكون بودر. و بالنسبه للزبيب ما تخافوش، راه واخا هكاك راه غادي هذا الخليط هذا غادي يتعلك لينا. دونك دابا غادي نزيد جوز الهند المبشور اولا الكوك من بعد ما حمرته في المقله. غادي نضيف ليهم الكوفيو، واخيرا زبده الفول السوداني. كنعاود نذكركم انه هاد زبده الفول السوداني محضره في البيت، الا بغيتوها غادي نخلي لكم رابط الفيديو في صندوق الوصف.
صافي هادو هما المكونات. غادي نخلط هاد الشيء هذا كله مزيان وغادي نشكلو على شكل كويرات ونرجع نتلاقى معكم باش نوريكم طريقه الاستعمال ديالهم وكذلك نشارك معكم الشكل النهائي ديالهم. وهذا هو الشكل النهائي ديال كريات الطاقم بعد ما شكلتهم بهذا الشكل هذا. كاينين شي كريات اللي فنتهم في جوز الهند المبشور وكاينين اللي خليتهم غير هكاك. صراحه كيجيو بنان بزاف لواحد الدرجه ما تخيلوهاش، وهذا الشيء هذا راه باين غير من المكونات ديالهم. والحجم كيبقى لكم نتوما الاختيار، ديروا الحجم اللي بغيتو ولا لاحظتوا معايا حتى المقادير ما عطيتهمش لكم، كيبقى لكم الاختيار نتوما ديروا عينكم ميزانكم، ديروا داكشي اللي قدرتوا عليه واللي استطعتوا عليه ديروه. مهم كيجي الشكل ديالهم بهذا الشكل هذا كيف كتشوفوا معايا. بالنسبه لطريقه الاستعمال ديالهم او الاستهلاك ديالهم غادي ناخذوهم من بعد الوجبات، يعني من بعد الفطور، من بعد الغداء ومن بعد العشاء. كيبقى لكم الاختيار، كلوا العدد ديال الكرات اللي بغيتو، ما فيهم حتى شي حاجه اللي غادي تضركم ولا شي حاجه اللي غادي تاذيكم نهائيا. العدد ديال الكرات اللي بغيتو. وصدقوني هاد الكريات هادو ملي كنحضرهم انا في البيت راه ما كنلتزمش بواحد العدد معين ولا وقت معين، بكثر ما هما بنان وكيعجبوني كنولي غير كندور كنحل واحد القرعه وكنبدا كناكلهم. بالنسبه لطريقه الاحتفاظ بهم، بما اني قلت لكم قرعه، غتحتفظوا بهم بقريعه ديال الدجاج وتخليهم غير على برا، يعني ما تحتاجوش ديروهم في الثلاجه ولا شي حاجه، لان ديك المكسرات ودوك المكونات اللي كاينين فيهم اللي درتوهم في الثلاجه غادي يبردوا وما غاديش يعطوا المفعول ديالهم. من الاحسن تحتفظوا بهم غير على برا، راه ما كيخسروا ما حتى شي حاجه. دونك كي قلت لكم كتاكلوا العدد اللي بغيتو، ولكن يكون من بعد الوجبات. وانتوما غادي تلاحظوا واحد الفرق كبير سواء على مستوى الجسم ديالكم ولا الصحه ديالكم ولا كذلك حتى من ناحيه الطاقه اللي غتحسوا بها طيله النهار ملي غتبداو كتاكلوا هاد الكرات هادي. وما نغفلوش على اهم وظيفه ديالهم اللي هي زياده الوزن. غتلاحظوا واحد الزياده ملحوظه جدا، وكذلك الزياده في حجم العضلات، سواء العضلات الانثويه ولا العضلات بالنسبه للذكور، يعني العضلات اللي كيبغيو يضخموهم راه غادي يضخموا من داك الشيء رفيع. ولا حبيب ديالي غادي يكون وصلنا لنهايه الفيديو. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا معايا. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو هذا مع الحباب والصحاب واي واحد مهتم بهذا المحتوى وباغي يزيد الوزن ديالو بشكل طبيعي صحي وسليم. قولوا لي ما عليك الا بوصفات سناء بيوتي. 100,000 مرحبا بكم، غادي نتشرف بكم. ما تنساوش كذلك تخلوا لنا لايك وكذلك كومونتير زوين بحالكم. حتى تلقاو ان شاء الله فيديو جديد ووصفه جديده. كنقول لكم تهلاو في ريوسكم، كنبغيكم بزاف. بسلام عليكم.